يلا امشي. وين نروح؟ مش عارف. راح اشرب كول. لا امشي معي نعمل sport. دودي استني شوي، مش في حدا عم ببكي هون؟ أنا بدي بيت جديد، بديش أضلني بحديقة الحيوانات. إيه؟ مالك؟ مالك؟ هربت من حديقة الحيوانات، هربت. هربت؟ آه. ليه؟ بطعموني أكل مش صحي وبضربوني بعذبوني هناك. مين؟ الأولاد. شايفة؟ شايفة أنت كمان كنت هيك بدك تعملي بالحيوانات؟ لا ما عملتش، ما عملتش. شايفة كيف حرام؟ خلص تبكيش. حبيبتي تبكيش، خلص ارجع على دارك، واحنا بنقول لهم ممنوع يضربوك ولا يقربوا عليك. بديش، بدي بيت جديد. بدك بيت جديد؟ خلص بدنا نشوف بيت جديد، بندور لك على بيت. وين؟ يلا. وين؟ وين؟ ايوه لقيت بيت، لقيت. هي وين؟ خلص. وين؟ وين؟ بدي اروح على وين رايح؟ لا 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 لا. ليش ليش؟ هاي للبط. انت بطة؟ انت بطة؟ لا بس بدي انط، بدي اسبح، بديش احسن من حديقة الحيوانات. لا لا لا، انت مش بطة، ما ينفعش تكون بطة، انت محلك هيك محل حلو لحالك على الجبل. لا باصحابك. او وين في عشب عشان تاكل لحالك براحتك. وين في؟ وين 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 في؟ غمض عيونك هقول لك انا باخذك. ايوه غمضت. ضلك غمض. ضلك مغمض. يلا هيني مغمض. وقف هون، تعال. وصلنا؟ اقعد اقعد، بس تقعدش على اختك. ايوه. هيني قعدت. يا رايحين احنا نجيب لك بيت. طيب فتح؟ لا لا، قعد للخمسة. رايحين نجيب لك بيت. عد 1 2 3 4 4 5. وين فتحت؟ وين راحوا؟ وين؟ وين راحوا هذول؟ ضحكوا علي كمان هذول. الله، إيه بدي بيت يا اولاد. اذا بتعرفوا وين بيتي اكتبوا لي بالتعليقات، اروح شمال ولا يمين؟ ادعوا قولوا ان شاء الله.